السلام عليكم دوزيام اني سيونس. اليوم باش نخدموا مع بعضنا ايبربول. معكم تقوى ضيفي ومرحبا بكم في كلاس انفيرس. ايبربول وقتاش نقول اللي الكرب متاعي باش يكون ان ايبربول؟ وقت نشوف اف دو اكس ايكالا ا اكس بلس بي sur cx plus d, bien sûr avec c différent de 0 وتو تعرفوا علاش. به باش نصور الكرب هذا، اول حاجه تحطها في بالك اللي باش يكون في الفورم هذا، باش يكون حاجه كيف من هكا. هذا شو معناها ايبربول؟ ديجا شفنا الفازه هذه من جينيراليتي سور لي فونكسيون، ان برانسيب يكون عندك فكره. باش تصور ايبربول يلزمك ان سونتر اي، centre I de coordonnées moins D sur C et A sur C. شفتوا علاش يلزم C soit différent de 0؟ على خاطر ما نجمش نقسم على الزيرو، impossible. دونك في البارابول كنا نستحقوا النكس دو سيمتري، نكس دو سيمتري. هنا لا، ما عادش نستحقوا هكا الاكس دو سيمتري، باش نستحق سونتر اللي هو هذا. ناخذ اكزامبل باش نفهم. soit f de x égale à x plus 3 sur 2x plus 1. هنا أول حاجة خمم فيها نخدم السونتر ال i de coordonnées moins d sur c et a sur c. اوكي، باش متدخلش بعضك خرج السيستم كيما هكا بالضبط. ال a égale à 1، ال b منستحقلهاش. c égale à 2 et d égale à 1، وتجي تعوض. donc centre i de coordonnées moins 1 demi et 1 demi. باهي يا جماعة، السونتر متاعنا كان اي دو كوردوني موان ان دومي اي ان دومي. باش نعملو نجيو لهنا، عندي موان ان دومي نص، نسطر هكا ونحط اكس ايكالا موان ان دومي، لي كريك ايكالا ان دومي، كيف كيف هذي اكريك ايكالا ان دومي. اوكي، حط في بالك اللي الكرب متاعك راه باش يكون اونتر اكلي دو زاكس، هذا وهذا. اما كيفاش نصورو بالضبط؟ بيان سور باش نستحق ان تابلو دو فالور. تابلو دو فالور ناخذوه لهنا، لازمك تاخذ كالكو فالور بوزيتيف اي كالكو فالور نيجاتيف. دونك سوا هذه اكس وهذه اف دو اكس. ناخذ مثلا موان 4 موان 3 موان 2 موان 1 0 1 2 3 4 etc. اوكي، فكركم ان الاف دو اكس متاعنا ايكالا اكس بلس 3 سور 2 اكس بلس 1. نجي نعوض لهنا بالموان 4، موان 4 بلس 3 باش تعطيني موان 1، واللوطه كيف كيف بالموان 4. يعني هنا عندي موان 8، موان 8 بلس 1 سور موان 7. سامبليفي الموا بالموا تبقى لي 1 سور 7. بنفس الفاصون تبقى تحسب في الموان 3 باش تلقى 0، في الموان 2 باش تلقى موان 1 تير، موان 1 تير، في الموان 1 باش تلقى موان 2، في الزيرو 3. هاكا ديجا تلغي هذه تبقى لك 3 سور 1 3، في الان باش تلقاها 4 سور 3، في الدو باش نلقاو 1، في التروا عنا 6 سور 7، وفي الكات 7 سور 9. نجيو نخدمو بوان بار بوان. في الموان 4 هذه الموان 4 عنا 1 سور 7، 1 سور 7 معناها 0,3 هكاك ببري. هنا هنا في الموان 3 عنا 0. في الموان 2 عنا موان 1 تير، موان 1 تير جيك الموان 1 نقسم على 3 هنا
في الزيرو عنا 3 هنا. في الان عنا 4 sur 3 اللي هي 1,2 هكيك. دونك في الدو في الان عنا هنا. في الدو عنا 1. في التروا عندي 6 sur 7. شوفوا هكا ماشية تقرب اما راهي ما تمسش الكريك. في الكات عندي 7 sur 9 زائد 0,. تو نجي نصور الكرب متاعي. شوفوا باش ناخذوه جست خلينا نفسخو هذا لي فالور باش نفهمو الكرب متاعنا. اوكي فسخو زاد الكل. اوكي ناخدو نوار ونصورو الكرب. شفتو الكرب راهو يقرب للاكس بجميع لافي كان باش يمسو ما يمسش فيه كومبليتمون. بعدت عليه ما يسالش من الاول. راكم باش تحاولوا برشا مرات. المهم يكونوا لي فالور صحاح. هنا زادا كيف باش تربط بوانات كلها ببعضها تقرب وما تمسش. وهكا يكون لي الهيبربول متاعي. باهي يا جماعه بعد ما كملنا صورنا الكرب باش نشوفوا التابلو دو فارياسيون نتاع الفونكسيون متاعنا. باش يكون عندي هنا اكس هنا اف هنا عندي دوبل بار اللي هي موان بي سور سي. هنا بيان سور موان لانفيني ولنا بلوس لانفيني. الكرب متاعنا كان هكا. لاحظوا اللي هو كان من هنا ديكرواسونت وهنا زادا ديكرواسونت. الكورب راهو يا يكون لك ديكرواسونت يا اما كرواسونت راهو ما امبوسيبل باش يكون كرواسونت وبعد ديكرواسونت ولا ديكرواسونت وبعد كرواسونت مستحيل. هنا باش يكون عندي شو نحط لنا بيان سور هو منين جاي من هنا جاي من A sur C jusqu'à moins l'infini ومن بعد راجع من plus l'infini jusqu'à A sur C. هذا تابلو نتاعي بالنسبة للكرب. تعداو لدوزيام اكزامبل. دوزيام اكزامبل soit f de x égale à x sur x moins 2 كالعادة خرج سيستم a égale à 1 بي ما نسحقهاش ديجا ماهيش موجودة. بي égale à 0 c égale à 1 et d égale à moins 2. السونتر شنو هما لي كوردوني نتاعو 1 d sur c et a sur c. باهي يعني خديت بالعاني اكزامبل كونو دي نيجاتيف. يا جماعة راهو السونتر لهنا الموان هذي خليها على جنب وتاخو الدي بالسيني متاعها. اوكي يعني موان 2 باش تكوني 2 سور سي اللي هي 1 والA سور سي اللي هي 1 سور 1. الور السونتر متاعنا دو كوردوني 2 1. اوكي نصورو الاي دو كوردوني 2 و 1. نبدل الكولور ونصورو ان روبير. هذه 1 هذه 2 هذه موان 1 وهذه موان 2 موان 3 ايتترا. اوكي اش عطاني ليكس ايكالا 2 اكس ايكالا 2 ايكغيك ايكالا 1 هذه ال1 ايكغيك ايكالا 1. ناخذ ان تابلو دو فالور باش نجم نصور الكورب متاعي. par exemple moins 4 moins 3 moins 1 0 1 et 2. باش نفكركم في الفونكسيون تاعنا. باهي الفونكسيون تاعنا هي x sur x moins 2
نعوض في الموان 4 هي موان 4 sur موان 4 موان 2 égale à موان 4 sur موان 6. simplification تبقى لي 2 tiers. اوكي يعني عندي لهنا 2 tiers ونبقى نحسب بنفس الفاصون. في الموان 3 باش تجيني 5 sur لا بريتو 3 sur 5. في الموان 2 باش تجيني محطيناش موان 2 نزيدو هنا موان 2 ميساجش. في الموان 2 باش تجيني ان دومي. في الموان 1 باش تجيني ان تير. في الزيرو زيرو. في الان موان 1 في مثلا 3 عطاتني 3 ونزيدو 4 باش تعطيني 2. توا عندي دي فالور نجم نحسب بها نجم بلوتو نصور بها. اوكي ناخدو هذه موان 4. في الموان 4 2 تير 2 تير هي 0.66 هكاك هذا النص دونك هنا. في الموان 3 3 sur 5 بون نحسب 3 sur 5 ميساج 3 sur 5 باش تعطيني 0.6. اوكي هنا دوبا هبطت شوي. في ال2 ان دومي سهلة. في الموان 1 بلوتو في الموان 2 ان دومي. في الموان 1 موان ان تير ولا ان تير ان تير. في الزيرو زيرو هذه هي الزيرو زيرو. في الان تعطيني موان 1 هنا. في التروا عطتني 3 هذه 3 هذه 2 هنا 3. في التروا 3 في الكاتر يقال 2. اوكي نصور. تقرب من جميلة وتمسلك لسنتوت. هنا باش نحاولوا نطوروا هكا نستحيلوا شوية على الورقة. سي سا هذا سي دو اف وهذا ليبربول كيفاش يكون به. هذا الكورب متاعنا بالنسبة للفونكسيون اف دو اكس يقال اكس سور اكس موان 2. لالور متاع الكورب شنو عندي؟ باش تلاحظوا اللي الكورب متاعك باش يكون ديكرواسونت من وين؟ من كريك يقال 1 وهو ديكرواسونت شوفوا كيفاه حتى يكشي لموان لانفيني. من بعد باش يرجع من بلوس لانفيني حتى يكشي يقريق يقال 1. نصورو تابلو. هذا تابلو متاعي. هنا باش نحط ليكس هنا لالور دو لا كورب اف. هنا من موان لانفيني الدوبل بار اللي هي موان دي سور سي اللي هي عطتني 2 وهنا بلوس لانفيني الكورب شغلنا عليه ديكرواسونت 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 ديكرواسونت. منين جاية من سي سور ا من ا حتى يكشي الموان لانفيني ومن بعد رجعت من بلوس لانفيني حتى يكشي للان. هنا راهي الكورب ماهيش موجودة ديجا ما عادش موجودة في لالور. الور هذم دو زيكزامبل ان شاء الله المره الجايه نخدموا مع بعضنا اكزرسيس يكون كامل مش كيما هكا هذا جوست تراساج دو لا كورب. ان شاء الله نخدموا مع بعضنا اكزرسيس كامل فيه دي كيستيون مزيانين باش تزيدوا تفهموا بهم اكثر. كالعاده يا جماعه ما تنسوش باش تحطوا جيم وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم وابونيفو. سلام.